أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صفت إيمان مفصل. صفت إيمان مفصل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. بسم الله الرحمن الرحيم. صفت إيمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب.